حبيب حبيب، ها. اقول لك بمناسبة راس السنة اريد من عندك دب المارتي. اي وصلت عندي هذا الدب، بس شوية الله مطيح حظه. اي عاشت ايدك، قل لي ايش قد سعره؟ حبيبي هذا سعره 2000 دينار. 2000 دينار؟ جيل الله مطيح حظه. حبيبي هاي 2000، مشكور. Yes! خوخه خوخه، راح. انا رحت البيت اهلي واخذت الجهال وياي وبعد ما ارجع. يصدق راحت، إيه، همزين راحت. خليني ادق على صاحبتي مريم، خليني اقول لها تعالي نحتفل. الو، ها يا مريم، انا موت مشتاق لك موت. سمع حبيبي، انا مرتي خلصت من عندها، اي كانت علة على قلبي بس اريد اخلص منها. حروح اشتري اغراض مال كريسمس مال راس السنة، ارتب لك البيت والاجواء كلش حلوة، ماكو؟ واروح اجيبك واجي. يلا bye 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 bye. الله يا بطيخ. انا عندك تخوف، انا عندك. انا خوني، انا ليش شو سويت لك؟ انا ليش شو سويت لك؟ ابوي رجع اغراضك لان رجليش طالعه من جوا البرده، وانا رايح اجيب كيكة واجي. انا عرفته بيخوني، ادري بيه هو يحبني موت علي، ما يقدر بدوني.